الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. حديثنا اليوم عن أمر من أمور الإسلام من حقه أن يكون سببا في دخول الجنة، وأن يكون سببا في انتشار المحبة بين الناس، وهو عنوان للمسلمين، وهو أمان من المسلمين بينهم وبين بعضهم البعض وبينهم وبين غيرهم. تعالوا نتعرف على هذا الأمر وعلى مميزاته. هذا الأمر هو السلام، وحينما نتحدث عن السلام نتحدث عنه من عدة أمور. أولا هو تحية أهل الإسلام، وهو تحية أهل الجنة، وهو تحية من عند الله، وهو تحية الملائكة، وهو أمان وتأمين وعهد بين المسلمين وبين غيرهم أيضا، وهو تحية عالمية وليست تحية خاصة، وهي تحية مباركة طيبة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، ولا تحابوا إلا أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. فالسلام هو سبب من أسباب دخول الجنة. أول هذه الأسباب الإيمان بالله عز وجل: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. ثم لا يتحقق الإيمان ولا يكمل إلا إذا كانت محبة المسلم لغيره من المسلمين بأن ينفي ما في قلبه من البغضاء والغل والحقد والحسد، وأن يحب للمسلمين ما يحب لنفسه. هكذا يكمل الإيمان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فإذا كمل الإيمان كيف يكمل الإيمان؟ وكيف يتحقق التحاب بين الناس؟ السبب الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم لوقوع التحاب بين الناس هو إفشاء السلام. فإفشاء السلام سبب في التحاب، والتحاب في الله من كمال الإيمان، والإيمان هو سبب في دخول الجنة. سيدنا عبد الله بن سلام رضي الله عنه يقول: لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة انجفل الناس إليه، يعني اجتمعوا حول النبي صلى الله عليه وسلم ليروه ويتعلموا من كلامه. فذهب عبد الله بن سلام رضي الله عنه لكي يرى النبي صلى الله عليه وسلم ويتعرف عليه. فلما نظر إلى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. وكان من أول ما قال وأول ما سمعه يقول: أن يا أيها الناس أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. هذا أول كلام قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجل تحقيق التوالف والتواد والمحبة بين الناس في مجتمع المدينة. فإفشاء السلام دليل على التحاب، وإطعام الطعام دليل على البذل والعطاء، والصلاة بالليل والناس نيام دليل على الإخلاص في العبادة. أيضا السلام هو تحية الملائكة. الله سبحانه وتعالى حينما خلق آدم علمه السلام فقال له: فاذهب إلى هؤلاء النفر من الملائكة فقل لهم السلام عليكم، فانظر ما يحيوك به فإنها تحيتك وتحية أبنائك. فذهب سيدنا آدم عليه السلام إلى الملائكة وقال لهم السلام عليكم، فردت الملائكة وقالوا السلام عليك ورحمة الله، فزادوه ورحمة الله. السلام هو تحية أهل الإسلام وشعار الإسلام، وليس فقط هو تحية مجرد تحية كباقي التحيات، بل إن لها خصائص ومميزات
تجعلها أعلى التحيات وأفضل التحيات. من هذه الخصائص أنها من الله عز وجل، والله سبحانه وتعالى يقول: تحية من عند الله مباركة طيبة. فكونها من عند الله يعطيها رفعة ومنزلة عظيمة بين التحيات، بل إنه لا يوجد أي تحية في الدنيا لها من الخصائص والمميزات ما للسلام. أولها لأنها من عند الله ليست من عند الإنسان، وهذا يعطيها مكانة عظيمة. ثم إنها مباركة، والبركة معناها الزيادة في الخير، وهذا متحقق في السلام. فإن الذي يقول السلام عليكم يأخذ 10 حسنات، والذي يقول ورحمة الله له 10 حسنات، والذي يقول وبركاته له 10 حسنات. إذن يحصل من هذه الألفاظ ومن هذه التحية 30 حسنة. إذا قال السلام عليكم 10 حسنات، ورحمة الله 10 حسنات، وبركاته 10 حسنات. إذن هي زيادة في الخير والثواب، وهي بركة من الله عز وجل. تحية من عند الله مباركة طيبة. طيبة أي تطيب بها نفوس المسلمين بينهم وبين بعضهم البعض، فيستطيبونها ويتحدثون بها وينشرونها فيما بينهم. هذا في السلام. أيضا السلام هو اسم الله عز وجل، فحينما يقول الإنسان السلام عليكم فإنه يذكر الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه وأمته التحيات، فكان الناس يقولون في التحيات: السلام على الله، السلام على فلان، السلام على فلان. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله هو السلام. ومعنى السلام أي هو المتفضل على عباده بالسلم والرحمة والبركة. فلا يصح لإنسان أن يتفضل على الله عز وجل، لأن الله هو المتفضل. ولكن قولوا: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. هذا هو السلام، بمعنى أنه اسم من أسماء الله عز وجل. السلام تحية بين المسلمين، وهو إضافة إلى ذلك عهد وأمان. عهد وأمان يعني حينما تقول السلام عليكم فهذا عهد منك ألا يحصل منك أذى لغيرك من الذين تلقي عليهم السلام. فإذا رد وقال وعليك السلام، هو أيضا يعطيك العهد ويعطيك الأمان، وهي عهد وأمان بين المسلمين وأيضا بين غير المسلمين. وهناك من الأحاديث ما الذين يأخذون بها ويتشددون فيها ويقولون لا يصح لمسلم أن يبدأ غير المسلم بالسلام. يقولون هذا استنادا إلى حديث لا تبدأوهم بالسلام، يقصد النبي صلى الله عليه وسلم اليهود. وهذا الحديث هو حديث خاص بوقعة معينة، فإن اليهود حينما نقضوا العهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام البخاري رحمه الله في الأدب المفرد، حيث قال: إني ذاهب إلى يهود فلا تبدأوهم بالسلام، يعني أنهم نقضوا العهد. فلا يصح لمسلم أن يقول لهم السلام عليكم فيعطيهم عهدا، لأنهم ليسوا أهلا للمسالمة وليسوا أهلا للعهد. فمن هنا هذا الحديث خاص بواقعة معينة، بل إن الأحاديث الكثيرة تدل على أن السلام للعالم جميعا، سواء كان مسلما أو غير مسلم. وهذا سيدنا أبو أمامة رضي الله عنه من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يلقي السلام على كل من يلقى، فسئل عن ذلك فقال: السلام تحية لأمتنا وأمان لأهل ذمتنا. وأهل الذمة كما تعرفون ليسوا من المسلمين، فالسلام يلقى على المسلم تحية، وعلى غير المسلم أمان لأهل
الذمة. وأيضا الله سبحانه وتعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم حينما كان يتحدث مع المشركين ويعلمهم ويدعوهم إلى الإسلام وهم يعرضون عنه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له الله سبحانه وتعالى: فاصفح عنهم وقل سلام. وهذا خطاب لغير المسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم يتجاوز عن إساءتهم ومع ذلك يقول سلام. وأيضا سيدنا إبراهيم قال لأبيه: سلام عليك، وأبوه لم يكن على الإسلام. هكذا يعني الإسلام ليس فقط لأهل المسلمين فقط، وإنما هو للعالم جميعا، فهو تحية من الله عز وجل مباركة طيبة وأمانا وعهدا، حتى يتحقق الأمن والسلام في مجتمع المسلمين وبين المسلمين وغيرهم، حتى يتحقق مبدأ الإسلام في التسامح بينهم وبين غير المسلمين. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يفشون السلام، ويتحقق بإفشائهم السلام يتحقق التحاب والتواد والتآلف بينهم وبين غيرهم، وأن يجعلنا من المتسامحين بيننا وبين غيرنا، وأن يجعلنا من المؤمنين الذين يدخلون الجنة. اللهم آمين. نسأل الله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.